حيشلي وين ما بدك. 59. انت الشوفير ابو علي، انت الشوفير. لا صح، انت شو اسمه؟ لو فاتح الحساب هذاك انت الشوفير بتكون. يعني احكي معهم، فتحت الورق عظيم. حمزة وملك على النوم. ماشي يا حمزة ماشي. النوم. تعال انت مين مالك؟ لا عشان انا واحد ريفلكتر. شوف انا كيف بدخن باجري، شايف؟ معي ثلاث الوان مثل هاي. الكيل. انا مش راح اطب فيه. ألاقي زيك فين يا علي؟ في واحد نزل ورا. شو هذا المكان اللي نازلين عليه؟ بيت مين هاد؟ سامعتك سامعتك اهلا. سامعتني؟ بيت مين هاد؟ هذا 10. 15. مين؟ انا في غيري. يا عمي يا صديق. ولك فوت عرض خواتك تفوت. معلوم عليك. هاد جاي. في عندي ميني. كسر كذابة. طب عليك. حمارة. I got supplies. هي هاي اللي انت بتحبها، اللي تضرب 5 5. علمت لك فوق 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 في حدا اشكال. أهل الأستاذ حسن. أهل الأستاذ حسن. اللي كنت فيها انت قبل شوية. الاقي زيك. يسلموا يا حنان. ميرسي حبيبتي. هيك ليش هو نزل الشارع؟ طيب اتذكر فوق فوق فوق. علمك كمان مرة. I got supplies. I got supplies. عندي lag يا ولاد. هذا خوش عمي. مش احنا على فكرة، مش احنا. انا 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 لقيت واحد زيه. شو هذا اللي بتدوروا عليه؟ قاذف ويرجع. في سلاح غريب. شو هذا السلاح؟ كله سلاح غريب. سلاح غريب ولا مش؟ ايه محمد، شو هذا السلاح غريب؟ هاي طياراتنا، طيارات لك يا هذا. ثلاثة. يا ريتني ما وقعت سلاحي، رح اجيب سلاحي. ماما انا ماما بالنسبة سمعتني؟ ايش يا حمزة؟ انا مرات بدي اشرب دواء الحديد. روح اشرب. وين؟ روحي كلي واشربي يلا. يلا ملك. رصاص ابيض؟ لا ابيض. ابيض اللي هو 45 تاع البنزين. طيب افتح الصندوق احنا هون. حاسة حياتي قديمة، حاسة حياتي متوحدة من دون بابا. حاسة حياتي مفتوحة. بعدين معكم. قول حنان تجيب لي باكيت بسكوت مع النسكافيه. Stay alert. Alert. طيب هذا السلاح بعشقه انا، استنى شوي. Stay alert. Stay alert. مين بده ميني؟ معي ميني يا شباب. ولا حدا. طيب طيب ماشي. فتح؟ وينه؟ هما في بعتولي انه اذا بدك تفتحي في الصندوق. شو هذا الصندوق؟ هذا استدعاء. هلا بجي باخذه. طب عيد محمد. في عندهم هو برج عليه، بجوز افتح عنده. ايش هذا اللي الضوء اللي عندك؟ هو عندك في واحد. والله في ضوء صندوق كمان. صح؟ وين جايين؟ اخذته انت ولا لا؟ وين العمارة الكبيرة؟ okay. حركة إصلاح المركبات. حتى الطيارة. بحطوا تبعت الطيارة، طيارة. وين هالطيارة؟ صندوق العدة تاع تصليح. كمان الطيارة حاطينها بدون تصليح، الله يقطعهم. لا بتصلح ويصخ عليها شيء زي هيك. هاي حدا اجى سيارة، سيارة. أحمد. وينها؟ والله أنا هاي البناية مش شايفة حدا من عندها. كريم شايف حدا أنت؟ لسه يلا يجوا. متاح الآن. يلا اجت طيارة. في طيارة؟ وين هالطيارة كريم؟ هبطت هلا. طيب اجت الطيارة بقى. جايك. وي عمل لاج عندي علق طخني بس دمجته. استنى دير بالك برا البيت. أي بيت؟ حبيبي معي. خذي خذي تعال جبت لك يوم. اثنين دمي راح انا. في جنبه واحد، دير بالك. دمج دمج دمجني. ايوه اضرب اضرب اضرب. انا عليك. حلو. بسرعة بسرعة عالجني. يلا حدا فيكم ياخذ بطاقة. يلا بس عالجني، بس عالجني. بسرعة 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 بسرعة. كريم هاي السيارة. اصبر لا بلحق ان شاء الله بلحق. ايش بدكم تلحقوا؟ مش فاهمة اشي انا. ماشي. يحاول يحييني. انا إيه طلعت حتى. على الاسطوح براقبكم. كريم يلا، تكون قريب يلا. عليك، روح. يلا يلا. شو بدكم تساوي يعني هلا؟ نرجع احمد ربي بالطيارة. يعيشني. وينه احمد؟ في حد؟ استنى يحييني. وكريم هلا روح خذ السيارة وروح على البرج. طيب طفش طفش. هاي رصاص انا. خلص رصاصي؟ لا لسه استنى شوي. خلص رصاصي. ايه في هنا أسلحة جديدة. يا هاي شو الله. هذا؟ والله اشي غريب عجيب. نروح مع بعض بتكوش. ومن وين بس؟ كنا بركبش بركبش على كرت الاسلوب واحدة. هذا. ايش هذا؟ في اشي اخذته إيه. جديد غريب. بعد بالحق الصاروخ، بالحق الطيارة. هاي السيارة. على طمي سيارة أو طيارة وهي ماشية بضل لاحقها. يا عيني وين راح أحمد؟ أحمد مات. أنا بنجيب، أنا هلا بنجيب. برجعوني. ما شاء الله إيش هالأشياء الجديدة. قدامك قدامك على الشمال. خذ رشاش بدل هاي. ما تطخ بلاش تكشف حالك. بدي أشوف يا أخي الأسلحة. هي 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 بعدك. Enemies ahead! وراك البرج، برج برج. والله تقيل هالسلاح، تقيل كتير. لسه في رشاش بطول طول وهو بمشي بطيء. شلون بيحكي؟ اوه مفتوح كان، هلا سكرت انا. لما اتصلت هلا بيجي. والله يا احمد الطيارة عندك؟ هين جاي انا. انزل احمد، انزل انزل، ما عليك، في سلاح، انزل انزل يا احمد. يلا وين جاي يعني؟ من وين بجيبوا الطيارات هدول؟ يلا في سيارة نروح عليها. لا لا لا، نروح بالي. رحت انا. Enemies ahead! فهمني. على السطوح يا السطوح. هاي السطوح قدامك الابيض، كربيد ابيض. ارفع ارفع ارفع. راح راح راح. ضربونا صاروخ منهم. خذ البطاقة بسرعة، خذ البطاقة بسرعة بسرعة. هاي صندوق جنبك، صندوق جنبك، خذيه. فيش حد، ما في حد، خذ البطاقة بسرعة. وين بطاقتك؟ خذ بطاقاتنا مرحمني. هاي صندوق قدامك. اخذتيها هي، خليها احمد طال انا ما في قنبلة عندك. خلاص. ما قلتولي مات، حكيتولي مات، الله يسامحكم. طب ما فيش بطاقة، ما في بطاقة. اخذتيها، اخذتيها ساعتين. اول ما افتح صندوق بسرعة بصير معك. قاعدة بدور عليه.